السلام عليكم. الزلف الاول اليوم ندير لكم حلوى جافة les délices، gâteau sec، نلصقوه ب la chantilly. هذيك la chantilly نضربوها ب عندها ال flan الداخل. نروحوا للمقادير. كنت تسكر les délices، ان شاء الله تعجب la recette ندكلاو. سعر 250 غرام تاع مارغرين، سعر 3 غنجاوين مايزينا، 3 غنجاوين كاكاو، 3 غنجاوين الكاوكاو. نقول الكاكاو ماذ العليث خدمت يوث ماذ وين القهويني غاش ملا خدمت كان كي قال هنا خدمت كان يوث. سعر 3 paquets la levure، سعر 3 غنجاوين سكر نغزقن البير، سعر سنة ملالين تكماليين سيني فراس، سعر 3 غنجاوين الزيت تجمع الفرينة نعسي كنت تعاود استعرفت. 250 غرام مارغرين، 3 مغارف كبار تاع مايزينا، 3 مغارف كبار تاع كاكاو. بصح كاكاو اذا كان فاتح نديرو 3، اذا كان هذيك الغامق ديرو غير مغرفه وحده. عندي 3 مغارف كبار تاع كاكاو، paquet كيس خميره كيميائية، عندي نص كاس تاع سكر glace او 3 مغارف كيف كيف، 3 مغارف تاع الزيت، 3 مغارف تاع عسل، 2 بيضات مع 2 صفار. bien sûr نجمعوها بالفرينه. نروحو نجمعو المقادير بالفرينه ومن بعد نوليو. les délices تاعي la pâte كيفاش جات. درت هكذا des cercles، شوفوا voilà. انا نطيبهم، نكمل نطيبهم من بعد نروحو نجيو نديرو la chantilly ensemble. دوك نجي نديرو la chantilly. شوفوا الشوكولا تاعي، درت الشوكولا، درت les zigzags هكذا. هادي عمرتها ب la chantilly، وحده ما عندهاش شوكولا، ناخذ وحده هكذا. شوفوا une bonne quantité تاع la chantilly، لازم تبان هنا، لازم تبان هكذا نوحي. انا نكمل من بعد نشوفوهم في طبق تقديم. voilà البنات، voilà les gâteaux هادو ما يكونسوميوش، لازم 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 ياكلوهم vite vite، ما نخبيوهمش. كي تديروهم خاصة هذا الصيف لازم يكونوا في frigidaire، parce que كي درت هذيك la recette تاع les russes ب la chantilly، كاين انتقاد، كاين بعض الانتقادات قالوا لي la chantilly وهادي وهادي. نساو بلي la crème au beurre هي اضر من la chantilly. la chantilly كي تضرب بالماء تجيك normal، معليش تخليها 24 heures حتى تروح حتى 48 heures. بصح la crème au beurre اذا si elle tourne خلاص، c'est-à-dire ما نقدروش نتناولوها. donc هادي c'est pas des gâteaux à garder، c'est-à-dire نكوني القبايلنا غنتحبي غنكركب ليان غتخمض الكاطو غتقعد تكبر ليون. non هي تكونسومي غير ميريا كان، c'est-à-dire ما تخمض la chantilly غير لقات تشي ميريا كان لعليتي الكازوز وإذا قريب الخثانه مازال الخثانه مازال يكون سوارا القهوة للباك كويس، c'est-à-dire غادي تفكم تستوحي الكازوز. mais بصح الا تكونسومي vite vite، ماشي الحاجة راه جماعا ما نقدروش نخبيوها في les porte-manger ومن بعد نخليوها 15 يوم ولا 20 يوم. لا لا، هادي تندار تمتم، تندار تمتم لازم ناكلوها. voilà هادي c'est-à-dire ال point اللي نسيتو ما قلت ما قلتوش. voilà شوفوا les délices تاوعي كيفاش جاو. voilà شوفوا لازم تكون هكذا une bonne quantité تاع la chantilly. هذا اللي حابة دير لهم la chantilly بال flan fraise، ديري بال flan fraise ولا ال flan تاع شوكولا. بصح نحبهم هكذا. هكذا كاين normalement la couleur jaune بصح ما تبانش مليح. voilà هادي نهديها للشيف سمير تاع البويره مع مرتو ورده. ان شاء الله تعجبك la recette تاعي سمير. نهديها لكم تاني كاع les abonnés تاوعي، تيد هذوما les abonnés ندقلاو la région من بكايت مرة كما مثلا في سطيف، البرج، وهران، الصحراء، نا كيدي مونريال، تفرنيد مونريال، مرة Alger centre، مرة l'Algérie كامل لكن ملان. وذاك مرة يدي تفاعل. je salue، نقول لهم صحة عيدكم، كل يسقوس ان شاء الله غادي تفس لهنا. voilà دايرة الدنيا. bonne fête à tous، الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.